السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم طارحون للسؤال المهم عن كيفية الحصول على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن للحصول على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة لازم أن نضع في الحسبان بأن هناك شروط موضوعة من طرف قانون الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا سوف نجيب ونوضح لكم المتطلبات التي يجب أن تتوفر في المعني بطلب الإقامة الدائمة بأمريكا. أولا يجب أن نضع في الحسبان بأنه الإقامة الدائمة نسميها لكم بالحصول عن البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. هذه الأخيرة تمنح لكل من هو تتوفر فيه الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. فإن توفرت هذه الشروط مكتملة بالطبع، المعني بطلب الإقامة الدائمة بأمريكا سوف يتحصل عليها بكل أريحية بشروط مهمة لازم أن تتوفر مكتملة بدون نقص، وسوف نوضح لكم هذه الشروط من أولها إلى آخرها مكتملة، ويجب أن لا نتعدى حدودها، ويجب أن نحترم ضوابط الإقامة بحذافيرها بالولايات المتحدة. بالطبع هناك قوانين مشروطة، وهناك قوانين موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي إذا أراد المقيم الدائم أن يستفيد من إقامته الدائمة بجميع الحقوق المتوفرة والموضوعة والمعاشة بالولايات المتحدة الأمريكية بجميع جوانبها. نبدأ أولا بالشرط الأساسي والمهم للحصول على الإقامة الدائمة. لازم أن نجد الشخص الراغب للحصول عليها بالطبع بالولايات المتحدة قد قدم على الحصول على فيزا للدخول إلى أمريكا، وهنا نؤكد عن طريق الهجرة بأنواعها. وسبق أنه وضحنا بأنه أنواع فيزا الهجرة إلى أمريكا هي متنوعة، أسماؤها متنوعة، وتخول للحاصل عليها أي على هذه فيزا هجرة الدخول إلى أمريكا بشكل قانوني، وتخول للحاصل عليها عند دخوله إلى أمريكا أن يتحصل على الإقامة الدائمة. وتنحصر هذه الإقامة الدائمة بالطبع وتعنى بالبطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. وهذه الأنواع من فيزا الهجرة نذكر منها مثلا لم الشمل العائلي بأنواعه، سواء لم شمل الأزواج، الأبناء، الإخوة، الوالدين إلى الولايات المتحدة. كل هؤلاء عندما سوف يدخلون عن طريق فيزا هجرة سوف يتحصلوا على الإقامة الدائمة بشكل قانوني، لأنهم يتبعون بالطبع ومشمولين لفيزا هجرة قانونية إلى الولايات المتحدة، وتخول لهم الحصول على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، ثم يقيموا إقامة دائمة. وهناك فيزا أخرى تخول للحاصل عليها الحصول على الإقامة الدائمة بأمريكا، وهي الدخول عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. أي عندما يفوز الفائز بالقرعة ممكن أنه يتحصل على فيزا قرعة أمريكية، ثم يدخل بها إلى الولايات المتحدة، ثم يتحصل على الإقامة القانونية الدائمة بأمريكا. وهناك فيزا أخرى نسميها فيزا استثمار، كذلك تخول للحاصل على هذا النوع من فيزا استثمار عند دخوله إلى الولايات المتحدة أن يتحصل على إقامة دائمة. بالطبع هنا لازم أن يسوي وضعه بتكليف محامي هجرة، وسوف يستغل فرصة الاستثمار بالولايات المتحدة، ثم يسوي وضعه إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة. وممكن أنه يقوم بلم شمل أهله، بالطبع الزوجة والأبناء الذين تقل أعمارهم عن 21 سنة. كذلك الفيز الأخرى التي وضحناها لكم تخول لصاحب الإقامة الدائمة
أن يقوم بلم شمر أهله بالطبع إلى الولايات المتحدة، لأنه مقيم إقامة دائمة. وهناك طريقة أخرى تخول لنا الحصول على الإقامة الدائمة بأمريكا عن طريق الدخول بلم شمل زواج أجنبي بالولايات المتحدة. كذلك تخول للشخص المعني بالهجرة عن طريق زواج أجنبي أن يتحصل على الإقامة الدائمة. وهناك أنواع أخرى من الفيز ممكن الاشتغال عليها بضوابط لأجل الحصول على الإقامة الدائمة. إذن للحصول على الإقامة الدائمة بأمريكا ليست بالسهلة والهينة، بل هي تتطلب إجراءات تسبق الدخول إلى أمريكا بشروط وضوابط، ولازم توفر الشروط والمؤهلات الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي لمنح الإقامة الدائمة. فقط هي تمنح للذي يستحقها، والإجراءات الاستباقية هي مختلفة على حسب كل فيزا تخول لنا الدخول إلى أمريكا والحصول على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، والتي تعنى بالإقامة الدائمة. وليس من هب وأدب ممكن أنه يتحصل على الإقامة الدائمة بشكل قانوني بأمريكا، بل هناك إجراءات تتبع إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لأجل الدخول بشكل قانوني، ثم الحصول على الإقامة بشكل قانوني دائم بالولايات المتحدة الأمريكية. وهذا وضحناه بشروط مهمة يشتغل عليها من البداية إلى أن نصل إلى آخر إجراءات الحصول على فيزا التي تخول لنا بالطبع الدخول إلى أمريكا بشكل قانوني. ثم هنا سوف ينظر إلى هذا الشخص الذي دخل بشكل قانوني هل يستحق الحصول على الجرين كارد بنعم أم لا. بالطبع هنا لازم نوع الفيزا التي تخول لنا الحصول على الإقامة الدائمة عندما نتحصل عليها. وأنواع الفيزا التي توفر لكم مستقبلا للإقامة الدائمة بالولايات المتحدة قد ذكرناها لكم بالاختصار فقط، وهي محسوبة ولا يمكن تجاوزها بالطبع، لأنه سوف يطرح سؤال على أي فيزا دخول إلى أمريكا هل ممكن أنها تخول لنا الحصول على الإقامة الدائمة. هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة لا، لأنه مثلا فيزا لغير الهجرة لا تخول لكم الحصول على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، لأنها تعتبر فيزا مؤقتة للدخول لفترة إلى أمريكا، أي يمكث الحاصل عليها بالإقامة المؤقتة أي الشخص المعني بها سواء في فندق أو عند صديق أو عند قريب، ثم هو مشروط عليه العودة إلى بلده الأم لأنها فيزا مؤقتة، لأنها غير قابلة للإقامة الدائمة، بل هي فيزا مؤقتة تخول الإقامة بالطبع التي نمكث فيها لوقت قصير والعودة إلى بلدكم الأم. ونؤكد من ضمن هذه فيز مثلا فيزا سياحة، فيزا سوف نسميها بفيزا علاج، فيزا زيارة، وهناك العديد من فيزا لغير الهجرة لا تخول لنا الحصول على الإقامة الدائمة، بل الفيز التي ذكرناها لكم في بداية الفيديو هي التي تخول لكم الحصول على الإقامة الدائمة بالطبع، لأنها تعتبر فيزا للدخول بشكل قانوني، وبالطبع تعتبر فيزا للهجرة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن وضحنا لكم قانون التحصل على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية، وإن شاء الله خير. أعدكم بأنني سوف أطرح برنامج خاص عبر القناة عن أنواع هذه الفيز كل واحدة على حدة، والتي يحصل المتحصل عليها على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهذا البرنامج سوف أقوم بتنزيله عبر القناة لكي يتبين لكم المطلوب منكم إذا أردتم الحصول على الإقامة الدائمة لتكونوا على بينة. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، متمنيا للجميع التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم
أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع السؤال الذي يتعلق بكم عبر تعليق بالقناة، وسوف تجدوا الجواب عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة، هي معنية بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وفي حالة أنه لديكم أسئلة إن شاء الله خير ممكن طرحها عبر القناة عبر تعليق، واعلموا بأنني لا أستثني منكم أحدا. وهناك برنامج أقوم بتنزيله مرة بمرة عبر القناة، وهذا البرنامج هو معروف، برنامج أسئلة وأجوبة. إن شاء الله ممكن أن تقوموا بالاطلاع عليه لكي تستفيدوا بمعلومات مؤكدة ومهمة سوف تشفي صدوركم وتثلج صدوركم. هذا للاستفادة بالطبع من القوانين الموضوعة فيما يتعلق بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.